السلام عليكم يا شاف. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ان كاطو اللي سميتو ترومبلو اللي غادي يكون على شكل دي بو لي بو ديال الغرس. ملي كنشوفوا ما نصحابوش نيت واش ان كاطو داك سي بور سا سمينا ان كاطو ترومبلو. دونك غنحتاجوا فيه دي غوبلي بحال هذا الشكل هذا على هذا الشكل. غنحتاجوا شوكولا اولي بيستوبيل كوفرتور، غتكون فيه ان بسكوي داكواز اموند، ان كولي مونك باسيون و شوكولا اولي. دونك اول حاجه غادي غنوجدوا لي غوبلي ديالنا لي بو ديالنا اون شوكولا. دونك غنحتاجوا لي غوبلي، غادي نديروا اون كوكي. غناخذوا الشوكولا بيان سور كون طومبيري درجه الحراره 28 29. غادي نعمروهم بحال هكا. غنحتاجوا غير لا كوكي. دونك كنخدموا بحال هكا لي كوكي ديالنا وكنخليوهم يتيغوتاو هكا لونفير باش تكون عندنا اون كوش مقاده، باش تكونش عندنا جهه غليظه وجهه رقيقه. دونك على حسب الشوكولا، الا بانت لينا لا كوكي رقيقه بزاف وصعيب في الديمولاج كنعاودو نديرو اون كوش اخرى. بانت لينا لا كوكي غليظه كنقدروا نخليوها اون كوش وحده ونديموليهم. فو تكون اون كوش وحده باش في لا ديكوب تقطع تكون سهله. دونك نشوفوا الاولاني ديجا كيكون شد في راسو، نعاود نحاول نقاد ليه لي بور ديالو ونرجعو يتيغوتا لا ميم شوز. دونك ندخلوا لي غوبلي ديالنا للثلاجه يبردوا وندوزو للبريباراسيون ديال لو غاطو ديالنا اللي هي المرحله الاولى اللي فيه اللي هي البسكوي داكواز اموند. دونك المرحله الاولى ديالنا في الكاطو ترومبلو درنا هي لا كوكي شوكولا اللي درنا بها لي بو. ندوزو دابا لا بريباراسيون ديال لي زوطر زيتاب. هاد ليطاب هي البسكوي داكواز اموند اللي غنحتاجو فيها لي بلون دو، سكر سومول، لا بودر داموند اكبال، سكر كلاص و لا فارين. دونك غنديرو لا ميرانغ ديالنا. غنديرو لا ميرانغ بالبيض البيض بالسكر. ابخي غنخلطو لي ماتيير سيش ونديرو البسكوي ديالنا نيطاليوه في الكتيبون. ندخلو الفور يطيب درجه الحراره 170 ما بين 12 و 15 دقيقه. دونك اون فوا لا ميرانغ وزات نديرو لو ميلونج ديالنا كامل. نزيدو لا بودر داموند اكبال، سكر كلاص و لا فارين. صافي نبداو في لو ميلونج. ناخذ لا بلاك ديالي ونيطالي البسكوي. البسكوي ديالنا واجد. دابا ندخلوا للفور يطيب بدرجه الحراره 170 ما بين 12 و 15 دقيقه وندوزو للمرحله الثالثه ديالنا في لو كاطو اللي هي كولي جوليفي مونك باسيون. المرحله الثالثه ديالنا في لو كاطو ترومبلو هي كونفي مونك باسيون اللي غنحتاجو فيه لا بوري ديال المونك، بوري باسيون، لا ماس جيلاتين، سكر بيكتين و غلوكوز اكويل. دونك غنديرو لي بوري ديالنا يسخنوا مع الغلوكوز. دونك اون فوا غادي يسخنوا غنزيد عليهم السكر والبيكتين. ديما السكر والبيكتين ملي كتكون عندنا لا روسيت فيها السكر والبيكتين خصنا نخلطوهم بجوج باش ما يتحببش لينا لا بيكتين في لا بريباراسيون ديالنا. كنخلطوهم بجوج عاد كنخويوهم ونبلوي وكنحركو بشويه بشويه. اخر حاجه غنزيدو لا ماس جيلاتين. دونك اون فوا كيسخنوا لي بيوري كنبداو نزيدو السكر والبيكتين بهذه الطريقه هذه ماشي دقه وحده وكنحركوهم ميم طون كوم سا. كنيفيتيو هذاك البيكتين ما يديرش لينا لي غران. صافي كنحيدو الفوقاتيه. كنزيد لا ماس جيلاتين في اخر مرحله. ناخذ لي مول ديال لانسير ديالنا ديال دومي سفير انسير هو اللي غادي نعمرهم بهذا لو كولي ديالي.
دونك خدينا مول ديال دومي سفير على هذا الشكل هذا، وجدنا الكونفي ديالنا مونك باسيون. غنعمرو هاد لي دومي سفير. وندخلوهم للسوجه اللي قصاحو، ونبداو في المرحله الرابعه ديالنا اللي هي لاموس شوكولا اولي. دونك المرحله الرابعه ديالنا لاموس شوكولا اولي اللي غنحتاجو فيها الحليب ولا كريم، صفر البيض، سكر سمول، لا كريم المره الثانيه، وشوكولا اولي بيستوبيل اكبر. دونك غنديرو لا كريم اونغليز ديالنا، لا كويسون ديال لا كريم اونغليز اللي فيها الحليب ولا كريم وصفر البيض، والسكر سمول، دونك كنديرو لا كويسون ديال لا كريم اونغليز كما قلنا ديما درجه الحراره ما بين 80 و 85 درجه. غادي نخويها على شوكولا اولي اون بيستول اللي غادي يذوب، ونخليوها تتبرد. ندوبو الشوكولا ديالنا بهاد لا كريم اونغليز اللي سخونه. ملي كنحرك اون بريباراسيون فيها شوكولا ولا كريم بحال اون غاناش مثلا ولا اون كريم اونغليز، ديما كنحركها من الوسط بور كريي ديك ليمولسيون ديال لو برودوي. دونك اون ايفيت ندخل ليه لير بزاف باش ملي تكون عندنا اون تيكستور اللي زوينه وليس كما كنشوفوا بحال هكا، كتبان لك لا بريونس. اون فوا كتحرك مزيان صافي كيكون عندك ان ريزولتا اللي زوين. دونك نخليوها تبرد دابا وندخلو ونمونطي لا كريم ديالي. دونك دابا نمونطي لا كريم ديالي، هنا لا كريم غتكون غير فويتي. فويتيو لا كريم ونبداو في لو ميلونج ديالنا. ناخذ ان ريسيبيون كبير شويه باش نخلط لاموس ديالي مزيان، ندير فيها لا كريم اونغليز الشوكولا ديالنا ونبدا في لو ميلونج ديالي. دونك لا كريم ديالنا وجدات، نخلطها قلنا مع لا كريم اونغليز. دونك لاموس ديالي دابا واجده، تقريبا وجدنا لي زيتاب كاملين. غنبداو في لو مونتاج ديال لو غاتو ديالنا لو ترومبلو. دونك لي زيتاب ديالنا كاملين واجدين دابا كما كتشوفوا معنا لي غوبلي ديال الشوكولا هما هادو. لو بيسكوي داكو اللي صايبنا قطعنا دي رونديل على حساب العبار ديالنا، والكونفي مونك باسيون هو هذا. دونك غادي نعمرو دابا لي غوبلي بلاموس، نعمرو لا موتي. غناخدو لو كونفي مونك باسيون نديرو الوسط، ابويو شويه، زيد فوق منو لو بيسكوي، ونعاود نكمل بلاموس. ناخذ شويه ديال لو بيسكوي صافلي كيف ما كان عندنا موجود باش نديرو شويه ديال لابارتي كروكونت في لو ديسير ديالنا، ندخلوهم الثلاجه يشدو شويه في راسهم، ومن بعد ندوزو للمرحله النهائيه اللي هي المرحله ديال لا ديكوراسيون. دونك لي بو ديالنا واجدين، من بعد ما بردوا درنا فيهم لي كريم اللي فيهم لاموس المونغ والباسيون والبيسكوي، بردوا وجدنا دي موتيف اون شوكولا وان بلا ديال البريزونطاسيون وباش غنديكوريو. دونك هذا هو الشكل النهائي ديال لو ديسير ديالنا اليوم ترومبلوي. نتمنى يكون عجبكم وبصحه وراحه.